سارت سفينتنا في لجة الظلم كالليث إن طاف بالغابات والأجم تخفى النجوم عليها وهي مبحرة فلا رشاد ومن رام الهدى يهمي همت تشق عباب البحر في دعة والفلك في دهش منها وفي غمم لم يركب البحر قبل اليوم من أحد إلا انتهى غارقا أو عاد بالندم ما زال يطلبها بالموج يقذفها فما تميل ولا تشكو من الرجم سل الزمان الذي قد مر في أمم منها الحديث ومنها صاحب القدم عما رآه بها من كل ذاخرة تحيي القلوب وتجلي داجي الظلم قد خلدت لبنيها قبل مولدهم تاريخ نهضتها بالنيل والهرم ما زال مرتعها في سهلها خصب يغري اللصوص بأن تعدو على الحرم في سالف الدهر ردت غازيا فهوى في ذلة صاغرا منها وفي غمم وألحقت بحديث العهد خيبته لم يعتبر بقديم عاد في وصم وجاءها الدين ترجو أن تنال به مقامها بين أفلاك السما القمم فحدثت أمما بالوحي ما سمعت بأن للكون ربا واسع الكرم شادت وسادت على الدنيا وسؤددها يهدي صداه حداة السهل والعلم إن الحمام إذا ما رام مهجتها قدمت روحي فداء غير مغتمم أسلمته مهج الأبطال في ثقة بالله مستمسك بالحق معتصم وقد شرفت بأن أنمى إلى بلدي حسبي به شرفا من مبلغ العظم إن السفائن إن ساءت رياستها زلت بركبانها في مرتع وخم مصر السفينة قد سارت ركائبها عبر العصور ولم تسأم ولم تجم لها ربابنة لليم قد فطموا رام النجاة لها من سوء مختتم تهفو عليها سباح البحر ضارية حتى تلاقوا معا في كل مصطدم فما تزال على حرب تردهم حتى استحالوا لها من نخبة البلم دامت على ربوة في الناس باسقة ترنو إليها شخوصا أعين النسل.